مجموعة من الأحزاب. وهدف انتخابي بالأساس. نعم يعني لا ليست مرجعية يعني مع احترامي للجميع، ولكن اليوم يعني حركة الاتحاد من أجل تونس وكما يتم التصريح بذلك يقال لإحداث التوازن، يعني هذا ما يتم التصريح به، ولكن لإحداث التوازن كأنها لا يعني لا يجتمعون حول نعم بقدر ما يجتمعون حول لا، ومن السهل الاجتماع حول لا رفض، ولكن الاجتماع حول نعم تلاحظون بداية الانشقاقات داخل نفس هذا الحزب، يعني حتى في الصحافة هذا الصباح يعني لماذا التحالف مع هذا الحزب، خاصة استعدادا للمواعيد الانتخابية القادمة، وظهرت يعني قلت في الإذاعة في التلفزة الوطنية ما لا ينامون على طبيعة الحال تظهر بسرعة التناقضات بين هذه الأحزاب التي اجتمعت حول الله. هل ستؤدي في المستقبل إلى ثنائية؟ وهذه القضية يعني قضية تونس تحت فقط، يعني حينما تكون القضية تتحول إلى قضية وجودية، une question existentielle، يعني حينما لا يقبل الطرف هذا الطرف بالتعايش مع الطرف الآخر، يعني une question d'existence، قضية وجود. حينما تتحول الصراعات إلى قضية وجود أعتقد أننا لا نبني نظاما ديمقراطيا. النظام الديمقراطي الحقيقي هو أن تحفظ حق الآخر في الاختلاف، أما أن تنسب نفسك وصية وأن تعتقد أن لك الحقيقة المطلقة في ذلك الوقت بالفعل نعود إلى منطق الاستبداد. نعم من الجهتين، نعم من الجهتين، يعني من يفرض أنت ليس لك الحق في الوجود يعني من أي طرف بأي مرجعية كان، هذا هو الخطر الكبير الذي يتهدد المجتمع التونسي، يتهدد الدولة التونسية، ويتهدد بطبيعة الحال النظام الديمقراطي، لأنه لا يكفي أن نضع دستورا، سوف نتحدث في الدستور، ولكن حينما تكون يعني أنت ليس لك الحق في الوجود وكل طرف يعتقد أن الطرف الآخر يتربص به، وأن الانتخابات القادمة ستتيح له الفرصة لا تهم أحد ولكن للقضاء نهائيا على الطرف الآخر. إذا كنت تريد أن تقضي على الطرف الآخر فكيف ستبني نظاما ديمقراطيا؟ هذا هو للأسف يعني il y a le dit et le non dit. Et le non dit est pour la Tunisie un danger. 15 أكتوبر كان الاجتماع حول لا يعني حول لا ولكن نعم يعني اجمعوا حول رفض النظام القائم، او في ذلك الوقت ليس رفضه ولكن ضروره ادخال جمله من الاصلاحات عليه. اجتمعوا بسرعه في 18 اكتوبر لانهم يعني الاجتماع سهل جدا ان يكون اجماعا سلبيا معناها نيجاتيف، نجتمع لا نرفض الاخر، ولكن حينما ننتقل الى مرحله البناء الاجتماع حول الايجابي في ذلك الوقت تظهر كل التناقضات، امر طبيعي في الواقع. يعني لاحظوا يعني كل ما في تونس يعني بعد الاستقلال يعني او الاستقلال الداخلي سهل جدا يعني اجتمعوا حول رفض الحمايه او رفض الاستعمار، ولكن بمجرد ان ظهرت السلطه حتى في ظل الاستقلال الداخلي ظهرت التناقضات وبدأ التنحي. في فلسطين كانوا في الخارج كلهم يجمعون على الكيان الصهيوني، ولكن بمجرد ان انشئت سلطه وطنيه فلسطينيه لاحظوا يعني ماذا حصل في فلسطين، يعني التداخل الداخلي في كل الحالات. يعني هذا امر للاسف يعني هذه قراءه اخرى او سيد هناك. يعني هذا تصوري في الواقع لتونس وللمستقبل حتى اليات العمل الحزبي في المستقبل. أن دور الأحزاب السياسية هو على وشك الانتهاء تاريخيا. يعني الأحزاب السياسية ظهرت تقريبا بداية من القرن 17 في بريطانيا كآليات للعمل الحزبي في فترة معينة من تاريخ الإنسانية. هل أن هذه الأحزاب ستبقى دائما وحدها هي الداعم الرئيسي في الحياة السياسية؟ الدليل المعني. لا الدليل قبل ألمانيا الدليل في تونس، دليل في مصر،
الدليل في اليمن. لماذا؟ يعني بقطع النظر عن كل القراءات والملابسات التي حصلت في تونس او في منطقه السكان ربما. الشعب ولا قوة سياسية؟ نعم. نعم. لماذا يتنظم او صار قادرا على التنظم خارج الاحزاب السياسيه؟ لو انه كان في حاجه الى قياده لكان افرز قياده، ولكن تونس 17 ديسمبر 14 جانفي وثم انقسمت، يعني القسمه للاسف كانت اثنين، قسمتين كانت مقسومه الى اثنين، يعني كيف جاءت الاحزاب يعني حتى تستغل، يعني وضعت خيامها. لكن الشباب الذين قدموا من داخل الولايات لم يقدموا تحت عباءة اي حزب. يعني ننظر في مصر في ميدان التحرير وفي الميادين الاخرى، لكن ميدان الرمز كان الشباب المصري في الشوارع، الاحزاب على هران تونس يعني وضعت خيامها داخل ميدان التحرير تريد ان تسيطر على هذا المكان. هم رفعوا شعاراتهم بانفسهم دون اي قياده، لم يكونوا بحاجه الى قياده. وتذكروا ما حصل يعني في اواخر ايام حسني مبارك، الاحزاب السياسيه تجتمع مع عمر سليمان، ولكن ميدان التحرير كان ميدان التحرير نفس الشعار. في اليمن، واليمن بالفعل مظلوم، يعني لمده اشهر في 17 محافظه يمنيه يخرج الشباب اليمني في كل المحافظات في نفس التوقيت بنفس الشعار، واللقاء المشترك في الرياض يتفاوض مع علي عبد الله صالح. هناك شيء جديد جدا في التاريخ في تونس، يعني كل شعارات، هناك من احتضن، هناك من وجه، هناك بعض القوى السياسيه، ولكن الفاعل السياسي الحقيقي هو الشباب التونسي، هو الذي كان وراء كل هذا الحرب. جاءت بعد ذلك مرة أخرى الأحزاب السياسية واعتقدت أنها فرصتها التاريخية للسلطة، وكل طرف اعتقد أنه قادر على فرض تصوره على الشباب التونسي. يعني ماذا طلب الشعب التونسي جانفي وفي الفيل؟ طالب بالحرية والكرامة، كانت تشديد الحرية والكرامة والشغل، كانت شعاراته واضحة، ولكن كل الأطراف اعتقدت أنها فرصتها التاريخية نعم للانقراض، لتمرير المشروع. جانفي 2011 آخر جانفي 2011 لايكي من طرح أصلا مسألة اللايكي؟ المساواة في الإرث، وثم قضايا ختان البنات وهذه القضايا. يعني كل طرف أراد أن يسطو على الدولة وعلى المجتمع. يعني هذه فكرة وأن القصبة يعني خيار الأحزاب وضعت، هل هي قادت هذا الحراك؟ الحراك هو الذي أتى بها إلى القصبة وليست العكس. ثم وهذه الرسالة، يعني تحول يعني الأمر إلى نقاش سياسي، ولكن الرسالة أن المركز انتهى دوره. أذكر الشباب الذي قدم من تالا ومن بوزيان، يعني في الصباح في فجر فيري، أنتم لم يعد لكم مكان في المركز. التمديد يعني هذا المركز انتهى بالنسبة إليه، أنتم لم تعودوا قادرين على حكمنا. لكن الشباب قالوا لو عدتم عدنا، هم عادوا والشباب لم يعدوا. بدنا حتى واصل مع الفصل يعني المقاييس لتصنيف الأنظمة السياسية، وسوف أعود للنظام المزدوج بعد قليل. يعني هناك المقياس الأكثر انتشارا في عملية تصنيف الأنظمة السياسية هو المتعلق بتفريق السلطات. يتم تصنيف الأنظمة السياسية بناء على هذا المبدأ:
فتصنف الأنظمة إلى أنظمة تقوم على التفريق بين السلط، وأنظمة تقوم على المزج بينها. لا وجود لتفريق السلط، مزج للسلطتين التشريعية والتنفيذية، والمزج يمكن أن يقع لفائدة السلطة التشريعية التي تتولى في نفس الوقت التشريع والتنفيذ. كان حاصلا خاصة في الدول الاشتراكية سابقا باسم وحدة السلطة، السلطة للشعب أو للبروليتاريا كما كان قبل ذلك، يمارسها عن طريق مجالس المنتخبة، وتنبثق عن هذه المجالس المنتخبة هيئة تنفيذية، ولكن منبثقة عن المجلس المنتخب أو ما يسمى بالنظام المجلسي. السلطة التشريعية هي التي تمارس أيضا الاختصاص التنفيذي، لا وجود لمبدأ تفريق السلطات. الحالة المعروفة يعني نوع من النجاح هي سويسرا، نظام مجلس ما يشبه اليوم تقريبا تونس، نظام مجلس، un régime d'assemblée. Une seule assemblée هي التي تحتكر كل السلطات التشريعية والتنفيذية، لأن السلطة التنفيذية منبثقة عنها، ولو باعتراض لأن السلطة هي سلطة تأسيسية وليست نظاما مجلسيا على غرار ما هو في سويسرا. لا، ليست الأنظمة، هذه التصور يعني لا تقوم على الفصل بين السلطات. هناك سويسرا وهناك الباراغواي اعتقد، ولكن النظام المجلسي وحدة السلطة، كل السلطة بيد الشعب يمارسها عن طريق المجالس المنتخبة، أما الهيئة التنفيذية فهي لتنفيذ القوانين التي تضعها، يعني منبثقة عنها، لا وجود لتوازن بين السلطات لأنه لا تفريق بين السلطات. الأمر يجب أن يكون موضوعيا، يعني لو أن الانتخابات أفرزت نتائج عكس ما النتائج التي أفرزتها لكان النظام المجلسي في رأي البعض هو قمة الديمقراطية. يعني حتى نكون محايدين، يعني القضية قضية سياسية، ولا يجب أن يعني سويسرا ليست نظاما ديكتاتوريا، ولا سويسرا وضع خاص. اليوم الأمر يشبه النظام المجلسي، ولكن بالنسبة للبعض هو نظام ديكتاتوري. لماذا؟ للاختلاف المرجعيات، هذه اختلافات يعني أحرار في تبني الآراء التي يريدونها، ولكن القول بأنه نظام ديكتاتوري لا وجود للتفريق بين السلطات. الأمر يتعلق بمجلس تأسيسي نبعث عنه حكومة هيئة تنفيذية، وهي لا بعملها وليس لها أي وسيلة ضغط على المجلس، لأن وجودها رهين إرادة الأغلبية. ولكن المشكل بالنسبة إلى البعض والقضية، حتى أعود هنا أفتح قوسين مرة أخرى، كل هذا المشهد السياسي جاء نتيجة لطريقة الاقتراع التي تم اعتمادها في 2011. يعني جاء يعني قائمات، الاقتراع على القائمات، وفي دوائر انتخابية واسعة لا يجب أن يكون هذا الاختيار حائزا على جائزة نوبل في القانون الانتخابي حتى يعرف أنهم أعطوا السلطة للأحزاب الكبرى. حينما تقول قائمات وفي دوائر واسعة هي تقريبا أعطيت السلطة للأحزاب الكبرى. لا هذا نعم، هذا الحوار الوطني ماذا؟ هي قسمة للسلطة لا أكثر ولا أقل، ما هو نصيب. لو كان حوار وطني حقيقي، حسابات انتخابية، نعم حسابات انتخابية، كيف لي نصيب أو قليل من هذا النصيب، يعني حتى باقية من الأصوات. وقلت في سنة 2011 من بنزرت إلى بنقردان إلى الصحراء الخطر قادم من طريقة الاقتراع، لأن التونسي لم يعد في حاجة إلى أحزاب، لأن التونسي له مشروعه، لأنه في حاجة لتنفيذ مشروعه. ولو كان الاقتراع على الأفراد في دوائر انتخابية ضيقة لكان المشهد السياسي مختلف تماما عن هذا المشهد الحالي. للأسف فرصتنا التاريخية تم إهدارها. وقلت لامارتين في 1848 سي لو سكروتان دي زانتري، يعني ب 500 صوت او مقعد و2000 صوت، يعني 20,000 صوت او مقعدان، يعني
غريب يعني الامر. كنت طرحت على الاقل اطرحوه على الاستفتاء، يعني هذا الاختيار حتى يتمكن الشعب التونسي من الاختيار، ولكن لا. في بريطانيا في 5 مايو 2011 حينما ارادوا تغيير نظام الاقتراع بناء على طلب الحزب الليبرالي، طرحوه على الشعب البريطاني، رفض الشعب البريطاني ان يستعيض عن طريقه الاقتراع على الافراد باي طريقه اخرى، حتى يعرف من هو الذي يمثله، حتى يسائله، حتى يعني يسائله في الدائرة الانتخابية. أما حينما ينتخب بالقائمات يعني كأنه يشعر بأنه يمثل حزبه لا يمثل ناخبيه، وهذه السياحة السياسية الموجودة يعني بين الكتل، التنقل من الكتل، لأنه يشعر بأنه لم يعد مدينا لحزبه، بل صار الحزب الذي رشحه مدينا له، وينتقل من حزب إلى آخر. لو كان يشعر بأن الوكالة هي وكالة على الناخب وليست على الحزب لما وقع مثل الذي وقع. يعني من المفارقات أن حزبا لم يتكون إلا في 2012 صارت له كتلة. وهذا ما حصل في الجمهورية الرابعة في فرنسا، وتمت الإطاحة بمونديس فرنسا حينما كان الراديكاليون يتنقلون من كتلة إلى أخرى، نتيجة أيضا للاقتراع على القاعدة. للأسف يعني من هو في السلطة سيسعى للبقاء فيه. بالنسبة للأنظمة يعني تقوم على المزج بين السلطات، يمكن أن تكون لفائدة السلطة التشريعية، ويمكن أن يكون المزج لفائدة السلطة التنفيذية. يعني رئيس دولة يمزج كل السلطة، السلطة هو الذي يشرع وهو الذي ينفذ، وهي الديكتاتورية. والبعض يتحدث عن يعني تصنيف داخل التصنيف الديكتاتورية الكوليالية توتاليتير ريجيم دو بول بوت، والديمقراطية الديكتاتورية القيصرية، يعني هناك هامش صغير من الحرية، لا ديكتاتور سيزاريان نسبة إلى يوليوس قيصر. مزج بين السلطات وتفريق بين السلطات، يعني هذا المقياس. وما هي الأنظمة التي تقوم على التفريق بين السلطات؟ النظام البرلماني والنظام الرئاسي. لماذا تقوم على التفريق بين السلطات؟ لأن كل سلطة لها مجال مستقلة عن السلطة الأخرى، عن مجال السلطة الأخرى. النظام البرلماني لم يكن النظام يقوم على التوازن الإيجابي